السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد من دروس la comptabilité générale. درس اليوم: les amortissements. L'amortissement est la constatation de la dépréciation irréversible de la valeur d'une immobilisation. يعني فاش كتكون عندنا واحد l'immobilisation فهي كتفقد القيمة ديالها مع مرور الوقت، هذه هي la dépréciation. وهاد القيمة اللي كتفقد كتفقدها بواحد الطريقة دائمة وخاصنا نديرو ليها la constatation، يعني خاصنا نديرو ليها enregistrement comptable. ناخدو واحد l'exemple، مثلا شرينا واحد التليفون في سنة 2022 ب5000 درهم، وفي سنة 2023 ولات القيمة ديالو غير 4500 درهم. Donc القيمة ديال هاد التليفون ما بين 2022 و 2023 نقصات بواحد 500 درهم. Donc هاد 500 درهم اللي نقصات هي اللي كتسمى l'amortissement. دابا غنشوفو الاسباب ديال la dépréciation ديال هاد l'immobilisation، يعني الاسباب اللي كتخلي هاد l'immobilisation يفقد القيمه ديالو. كنلقاو اولا l'utilisation او لا l'usage، يعني الاستعمال. نبقاو مع المثال اللي خدينا ديال التليفون اللي خديناه في سنة 2022 وبقينا كنخدمو به دائما. Donc هاد الاستعمال اليومي ديال التليفون كيخلي القيمة ديالو تنقص. ثاني سبب هو la vieillesse، يعني التقادم. فهاد التليفون اللي خدينا مع مرور الوقت، سواء خدمنا به سواء ما خدمناش به، غيقدام وغيبان موديل جديد اللي ممكن يكون احسن منه، الشيء اللي غيخلي القيمة ديالو تنقص. السبب الثالث le progrès technique، يعني مع مرور الوقت غيبان تليفون جديد فيه خصائص جديدة متطور تقنيا على الهاتف اللي عندنا، فهذا كذلك سبب كيخلي القيمة ديال هاد التليفون تنقص. Donc نقدروا نقولوا ان اهم الاسباب ديال la dépréciation هي l'utilisation، la vieillesse و le progrès technique. Les exceptions de l'amortissement: كنطبقوا l'amortissement على كاع les immobilisations اللي عندنا في la société، ما عدا بعض الاستثناءات اللي غنطرقوا ليها فيما يلي. بالنسبه l'immobilisation incorporelle، ما كنطبقوش l'amortissement على le fonds de commerce. ال fonds de commerce، la partie جد مهمة اللي فيه هي la clientèle. مثلا شرينا واحد المقهى في سنة 2022 وما كان عندنا حتى شي زبون، يعني la clientèle كانت صفر. مع مرور الوقت المقهى بدات كتعرف وبداو كيتوافدوا عليه الزبناء، يعني ولاو عندها بزاف ديال les clients. Donc la clientèle في هاد الحالة طلعات، اذا حتى ال fonds de commerce القيمة ديالو غتطلع. وحنا قلنا باللي l'amortissement كنطبقوها على les immobilisations اللي القيمة ديالهم كتنقص. في هاد الحالة القيمة ديال ال fonds de commerce طلعات، يعني العكس، داكشي علاش ما غنطبقوش عليه l'amortissement. ما كنطبقوش l'amortissement كذلك على les terrains. فمثلا شرينا واحد الارض في سنة 2022 بواحد القيمة X، وفي سنة 2023 بغينا نبيعو هاد الارض، فاكيد القيمة ديالها غتكون طلعات على القيمة باش شرينا، داكشي علاش ما غنطبقوش عليها les amortissements. كاين واحد النوع ديال les terrains اللي كنطبقوا عليهم l'amortissement، هما الاراضي ديال المناجم مثلا اللي كيستخرجوا منهم المعادن. فهاد الاراضي كل ما خرجوا منهم المعادن كل ما القيمة ديالهم كتزيد تنقص، يعني غنطبقوا عليهم l'amortissement. دابا غنشوفوا المفردات اللي غنحتاجو باش نخدمو هاد l'amortissement. عندنا la valeur d'origine اللي كنرمزو ليها بال VO، ونقدروا نقولوا ليها كذلك la valeur d'entrée. هاد la valeur d'origine هي la base باش كنحسبوا l'amortissement، وكتساوي le coût d'achat hors taxe récupérable. وهاد ال coût d'achat كيساوي ال prix d'achat زائد les frais d'accessoires بحال ال frais d'installation وال frais de transport. عندنا كذلك le taux d'amortissement اللي كتساوي 100 على la durée de vie de. L'immobilisation. ونشوفوا هاد l'exemple: شرينا واحد الطوموبيل ب400,000 درهم، مدة الاستعمال ديال هاد الطوموبيل غتكون هي 5 سنوات. Donc باش نحسبو le taux d'amortissement، قلنا كناخدو 100 وكنقسموها على la durée d'utilisation. هنا عندنا la durée هي 5 سنين، اذا le taux غيساوي 100 على 5 اللي هي 20%. L'amortissement annuel. L'amortissement annuel هي القيمة اللي غتفقدها هاد l'immobilisation كل سنة، وباش كنحسبوها كناخدو la valeur d'origine وكنضربوها في ال taux d'amortissement. في l'exemple اللي عندنا la valeur d'origine هي 400,000 درهم، غنضربوها في 20% هي taux d'amortissement، donc هي 80,000 درهم. اذا هاد الطوموبيل اللي عندنا غتفقد 80,000 درهم من القيمة ديالها سنويا. دابا غندوزو la valeur nette d'amortissement, VNA. La valeur nette d'amortissement هي الفرق ما بين la valeur d'origine و la somme des annuités d'amortissement. يعني VNA غتساوي la valeur d'origine ناقص la somme des annuités d'amortissement. ونبقاو مع نفس المثال اللي خدينا ديال الطوموبيل اللي خدينا ب 400,000 درهم، ونحسبو la valeur nette d'amortissement من بعد عامين ديال الاستعمال. Donc VNA غتساوي la valeur d'origine اللي هي 400,000 درهم ناقص la somme des annuités d'amortissement اللي هما اللي حسبنا في الاول 80,000 درهم، غنحسبوها على مدة عامين، يعني 80,000 درهم العام الاول زائد 80,000 درهم ديال العام الثاني، يعني 400,000 درهم ناقص 80,000 درهم زائد 80,000 درهم اللي غتساوي لينا 240,000 درهم. Les méthodes de calcul de l'amortissement. عندنا trois méthodes. ال méthode الاول linéaire ولا constant، ال méthode الثاني dégressif، وال méthode الثالث dérogatoire. بالنسبة لل méthode linéaire وال méthode dégressive كيتسماو méthode principale، وبالنسبة لل méthode dérogatoire راه خاصك plusieurs conditions باش تستخدم هاد ال méthode، حيت كيكون فيه des avantages au niveau de fiscalité. نبداو ب l'amortissement linéaire ou constant. القيمة اللي كيخسرها l'immobilisation من exercice الى اخر كتكون متشابهة او متساوية، وهنا l'amortissement كنحسبوها ابتداء من la date de la mise en service. ناخذ واحد المثال: نهار 1 في شهر 1 من واحد السنة n، la société CPM شرات واحد ال véhicule ب480,000 درهم TTC. في نفس النهار اللي شرات فيه هاد la société الطوموبيل اولا ال véhicule، بدات الاستعمال ديالها وغتبقى تستعملها لمدة 5 سنوات. اذا la valeur d'origine hors taxe récupérable، غنشدو هداك ال montant لي TTC وغنردوه hors taxe. باش نردوه hors taxe، غناخدو ال montant اللي عندنا TTC ونقسموه على 1.2، يعني 480,000 درهم مقسومة على 1.2 اللي هي 400,000 درهم. بالنسبة ل le taux d'amortissement، ناخدو دائما 100 كنقسموها على la durée، عندنا 5 سنوات، إذا 100 مقسومة على 5 غتساوي 20%. وبالنسبة l'annuité d'amortissement كتساوي لينا la valeur d'origine hors taxe مضروبة في le taux، يعني 400,000 درهم مضروبة في 20% غتساوي 80,000 درهم. دابا غنشوفو le tableau d'amortissement اللي كيكون على هاد الشكل اللي كيبان في الشاشة. الخانة الأولى كنديرو les années، حنا عندنا 5 سنوات، donc غنديرو السنة الأولى هي n، السنة الثانية n plus 1، السنة الثالثة n plus 2، السنة الرابعة n زائد 3، والسنة الخامسة هي n زائد 4. الخانة الثانية كتكون فيها la base d'amortissement. بما اننا خدامين بال méthode constante، donc la base اللي حسبناه هي اللي غتبقى في جميع السنوات، اللي هي 400 ألف درهم. كذلك بالنسبة لل taux d'amortissement، 20% غتبقى في السنوات ب5. وكذلك ال dotation اللي هي l'annuité، حسبناها لقيناها 80 ألف درهم. Donc بما اننا خدامين بال méthode constante، غتبقى 80 ألف درهم في السنوات كاملين. الخانة الموالية هي ال cumul d'amortissement، يعني هاد ال véhicule شحال فقدات كل سنة. السنة الأولى حسبنا فقدات 80 ألف درهم، إذا غنحطو 80 ألف درهم. السنة الثانية فقدات 80 ألف درهم زائد 80 ألف درهم، يعني 160 ألف درهم. السنة الثالثة، 80 ألف درهم زائد 80 ألف درهم زائد 80 ألف درهم، اللي هي 240 ألف درهم. السنة الرابعة، 320 ألف درهم، يعني 80 ألف درهم أربعة المرات. والسنة الخامسة، 400 ألف درهم. والخانة الأخيرة هي ال VNA، كنحسبوها كيف ما قلنا في الأول، كناخدو la valeur d'origine وكنقصوها من ال cumul d'amortissement. يعني السنة الأولى غتساوي لينا la valeur d'origine اللي هي 400 ألف درهم، وغنقصوها من ال cumul d'amortissement اللي هي 80 ألف درهم، غتعطينا 320 ألف درهم. بالنسبة للسنة الثانية، la valeur d'origine دائما هي 400 ألف درهم، غنقصوها من ال cumul d'amortissement، يعني غنقصوها من 160 ألف درهم، غتعطينا 240 ألف درهم. وبالنسبة للسنة الثالثة، دائما غناخدو 400 ألف درهم، نقصوها من 240 ألف درهم، غتعطينا 160 ألف درهم. السنة الرابعة، 400 ألف درهم ناقص 320 ألف درهم، غتعطينا 80 ألف درهم. والسنة الأخيرة، 400 ألف درهم ناقص 400 ألف درهم، غتعطينا 0. ودائما في السنة الأخيرة la VNA دائما كتساوي 0. غنبقاو مع نفس l'exemple، وهاد المرة غنعتبرو اننا شرينا ال véhicule نهار 1 في شهر 4 من السنة n، يعني السنة الأولى ديال ال véhicule ماشي 12 شهر وإنما فقط 9 أشهر، من شهر 4 حتى شهر 12، 9 أشهر. في ال tableau d'amortissement، فاش غنبغيو نحسبو ال dotation ديال العام الاول، فعوض اننا غنحسبو l'annuité بالعلاقه ديال la valeur d'origine fois taux، غنستعملو العلاقه التاليه: la valeur d'origine fois taux fois n على 12. n هما عدد الاشهر اللي تستعملت فيهم ال véhicule السنة الأولى. Donc dotation غتساوي la valeur d'origine 400 ألف مضروبة في ال taux اللي هي 20%، مضروبة في n اللي هما 9، مقسومة على 12. إذن dotation غتساوي 400 ألف مضروبة في 20% مضروبة في 9 على 12، غتساوي 60 ألف درهم. Cumul d'amortissement أكيد غتكون 60 ألف درهم. وبالنسبة لل VNA، غناخدو la base d'amortissement اللي هي 400 ألف درهم ونقصوها من ال cumul 60 ألف درهم، غتعطينا 340 ألف درهم. بالنسبة للسنة n زائد 1، فهنا ال véhicule استعملات 12 شهر، يعني سنة كاملة، يعني ال dotation غنحسبوها باستعمال العلاقة اللي استعملناها في l'exemple السابق، يعني غناخدو la valeur d'origine وغنضربوها في ال taux، يعني 400 ألف درهم مضروبة في 20% اللي هي 80 ألف درهم. وبالنسبة لل cumul d'amortissement، فقلنا ال cumul كنحسبوه هو كنجمعو المجموع ديال ال dotation ديال العام الاول وال dotation ديال العام الثاني، يعني ال cumul هنا غتساوي 60 ألف درهم. ديال العام الاول زائد 80,000 درهم ديال هاد العام، يعني 140,000 درهم. وال VNA بطبيعة الحال غناخدو la base d'amortissement 400,000 درهم ونقصوها من ال cumul 140,000 درهم، غتعطينا 260,000 درهم. وبنفس الطريقة غنحسبو السنوات n زائد 2 و n زائد 3 و n زائد 4. وبما أن مدة الاستعمال ديال هاد ال véhicule هو 5 سنوات، يعني باقا خاصة واحد 3 شهور عاد تكمل هاد ال5 سنوات، donc هاديك 3 شهور غادا تكون في السنة السادسة اللي هي n زائد 5. وال dotation غتكون هي la valeur d'origine fois le taux fois n على 12. هنا n غتساوي 3، يعني VO fois taux fois 3 على 12 اللي هي 20,000 درهم. وبالنسبة لل cumul d'amortissement فغتكون هي 60,000 درهم ديال العام الأول زائد 80,000 درهم ديال العام الثاني زائد 80,000 درهم ديال العام الثالث زائد 80,000 درهم ديال العام الرابع زائد 80,000 درهم ديال العام الخامس زائد 20,000 درهم ديال n زائد 5، السنة الأخيرة، غتعطينا 400,000 درهم. ومني غنبغيو نحسبو ال VNA خصنا نلقاو صفر. إذا la base d'amortissement 400,000 درهم ناقص ال cumul d'amortissement اللي هي 400,000 درهم، donc 400,000 درهم ناقص 400,000 درهم كتعطينا صفر. في الفيديو القادم إن شاء الله غنشوفو ال méthode dégressive. كنشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى اللقاء.